تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. كلمات صدحت بها ملايين الحناجر. تحيا الجزائر، كلمات نبعت من قلوب وهامات الصغار والكبار والنساء الحرائر. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. كل القلوب تزاحمت ها هنا، شريانها شوارع المدن الكبرى والساحات العمومية، فكان نبضها حب الوطن. الوطن هذا نبكي عليه، نموت على الجزائر. الجزائر على ماتوا عليه عميروش وسي الحواس، باش خلاونا احنا باش الاستقلال لينا كاع الشعبان. انتشار الاعلام بكثافة، وهذا ما يؤكد انتشار الوعي وحب الوطن لدى هذا الجيل الجديد. المسيرات الشعبية في الجزائر أضحت مدرسة يتعلم فيها الأطفال حب الوطن وقيم الاعتزاز والانتماء للجزائر. بذور الوطنية تم زرعها في 22 فبراير وبدأت ثمار تأتي بخيراتها. هذا الحرارة يقولوا لك دمع عيشيش. كل جمعة رانا نخرج مع ولادي حتى تروح العصابة هذه بإذن الله. العائلات يخرجوا مع أولادهم باش يوروا لهم بلي يحب الوطن. خرجت اليوم مع بابا باش نسقموا البلاد، وغدوه كي نكبروا نلقاو بلادنا مليحة. جبت وليدي معايا باش نعلموا حب الوطن وباش نعلموا ما يدعمش السراقين. العائلات تخرج مع اولادها باش يسلموا لهم المشعل. خرج مع وليدي معوق، علاه؟ لكي نعيش عيشه كما يعيشها كل العالم، كل اطفال العالم. هي مسيرة جمعة سابعة تضاف إلى مسيرات شعارها قد مددنا لك يا مجد يدا وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر.